Les biologistes, bonjour. Donc, on continue notre partie du cours croisement à 3 points, génétique 1 SVS4. Alors, aujourd'hui, on aborde ce paragraphe-là, interférence et coïncidence. La différence entre la distance AB à C, CB est due au double recombini ayant suivi de crossover. Ça veut dire les deux crossovers se sont responsables de la différence entre ces distances mabines les gènes. Les doubles recombinés entraînent une sous-estimation de la distance calculée sur le segment d'ADN en entier. Donc, les doubles recombinés كينقصوا لينا من la distance ديال l'ADN parce que كيوقع داك l'interférence ما بين les deux brins ديال l'ADN ou bien deux chromosomes. Cependant, le taux de double recombiné attendu est souvent inférieur à celui observé à cause de l'interférence. Donc, à cause de l'interférence, le taux de double recombiné attendu كيصبح لنا أقل من le taux de double recombiné observé. C'est que le taux de double recombiné observé déjà كنكونو خديناه في la descendance, mais pour le taux de double recombiné attendu بسبب هاد l'interférence كينقص لينا. علاش؟ لأن الانترفيرونس كينقص لينا من لا ديستانس كيف ما سبق وشرنا، اي لا ديستانس ديجا كتجينا من البورسونتاج ديال الدوبل غوكومبيني. دونك الا نقصت الدوبل غوكومبيني غادي تنقص لا ديستانس، ولا نقصت لا ديستانس غتنقص الدوبل غوكومبيني. الوغ نشرحو هاد لي دو تيري. دونك باش نوضحو الامور اكثر نشرحوها هنا. الوغ لي دوبل غوكومبيني اونترين اون سو استيماسيون دو لا ديستانس كالكولي سور لو سيغمون d'ADN en entière. en entière بمعنى هذاك لو سيغمون d'ADN كاملو توتالمون. الوغ كيفاش لي دوبل غوكومبيني كيتسببوا لينا فواحد لا سو استيماسيون ديال لا ديستانس اللي كنحسبو. لا ديستانس d'ADN عندنا واحد لا دي ان كيف ما هاك. باغ اكزومبل هادو لي جين ا بي سي ا بليس بي بليس سي بليس. فاش كتوقع لي واحد الغوكومبينيزو هنا شنا كيوقع؟ كتولي ديك لا دي ان دايره بحال هاد الشكيله هادي. دونك بحال هكا غترجع عندي في الجهه الفوق بي بليس سي بليس، في الجهه لتحت بي سي، بمعنى هذا واحد كروسينوفر وقع. ا بليس بقاو بلاصتهم. الوغ في الحاله الثانيه واحد الغوكومبينيزو وحده اخرى هنايا، ديك وحده اخرى هنا بطبيعه الحال غتجي من بعد هادي. دونك غتجيني هنا، باش غتجي هنا هادي كي غتصبح بحال هاك. هادي ا بليس ما وقع لها والو، بي بليس ما وقع لها والو، بي ما وقع ليها والو. الوغ هنا جاني الكروسينوفر، دونك سي طلعت الفوق، سي بلس هبطت لتحت. فهاد الحاله كنلاحظ انني بقيت غادي وكنلوي في هاد لا دي ان بحال دا كتلوى هاد لا دي ان وهي كتنقص لا ديستانس ديالها. دونك الا كانت عندها واحد لا ديستانس كبيره هنا غتولي واحد لا ديستانس اللي هي صغيره. الوغ هكا لي دوبل غوكومبيني اونترين هاد لا سو استيماسيون. هكذا هاد لي دوبل غوكومبيني كينقصوا لينا من لا ديستانس تاع لا دي ان. شفنا كذلك à cause de l'interférence le taux de double recombiné attendu كينقص لينا. كيفاش كينقص le taux de double recombiné attendu à cause de l'interférence. l'interférence هي إلا تلاقاو لي كيف ما هكا بحال الكروسينوفر تقريبا. إلا تلاقاو راه انترفيرونس بمعنى هبط خيط عند الآخر والآخر طلع عند هذا. دونك كيفاش كينقص؟ عندنا في لا غولاسيون ديال دوبل غوكومبيني اتوندي باش كنحسبوا لا ديستانس ديالهم فاش كنبغيو نخدموها ايت ايغال دي ان فوا دي دو. غير كنقول دي ان فوا دي دو بمعنى لا ديستانس اونتر لو جين دو ميليو وواحد لو جين ا غوش، عاوتاني دي دو ما بين واحد لو جين دو ميليو باغ اكزومبل هذا وهذا. دونك هذه اعتبرتها دي ان باغ اكزومبل وهذه دي دو، عليها باش درت هاد دي ان فوا دي دو. دونك لا ديستانس الاولى في لا ديستانس الثانيه سيغ 100. الوغ الا كان عندي هاد لا ديستانس هادي ديجا صغيره وهاد لا ديستانس هادي ديجا صغيره ا كوز دو لانترفيرونس، اكيد غادي نخرج فواحد الريزلتا اللي هي صغيره هنا،
إلا كانوا عندي هادو صغارين لا ديستونس صغيرة أكوز دو لانترفيرونس، دونك لي دوبل غوكومبيني حتى هما غادي يكونوا البورسونتاج ديالهم قليل. Il y a interférence lorsque l'apparition d'un crossover empêche celle d'un autre sur un segment chromosomique donné. L'interférence empêche donc l'apparition de double crossover et par conséquent de double recombini. Alors, وقتاش كنقول عندي interférence إلا كان عندي واحد الكروسينوفر وجا مع جنبو واحد الكروسينوفر واحد آخر غير حداه نيت، داك الكروسينوفر الأول باغ إكزومبل غيكون غيقلب لي واحد جوج ديال لي زالي اللي ردهم لتحت وديال لتحت يردهم الفوق. الكروسينوفر الثاني امبيش سيل دان اوتر، يعني الكروسينوفر الثاني غادي يمنع المفعول ديال الكروسينوفر الاول. دونك l'interférence empêche l'apparition de double crossover et par conséquent de double recombini. Bien sûr, il a تمنع ليا l'apparition de double crossover, ça veut dire comme résultat ما غاديش يظهر ليا double recombini حاجة باينة، لأن les double crossover se sont responsables de double recombini. Il y a coïncidence lorsque l'apparition d'un crossover n'empêche pas celle de l'autre. Il y a dans ce cas double crossover et donc double recombini. Alors, في الحالة ديال الكوانسيدونس عندي l'apparition d'un crossover n'empêche pas celle de l'autre، يعني crossover الثاني جاني بعيد من الأول وبالتالي ما غاديش يمنعو من ديك الخدمة اللي كان باغي يدير. دونك في الحالة هذه كيظهروا ليا لي دو crossover et bien sûr comme résultat les double recombini. Le coefficient de coïncidence est le rapport double recombiné observé sur double recombiné attendu. Donc هذه هي la relation باش كنحسبوا le coefficient de coïncidence. كنديروا le rapport ديال double recombiné observé sur double recombiné attendu. Donc double recombiné observé كنمشيو نجيبوها من la descendance، كنشوفوا les phénotypes اللي عندهم les effectifs les plus bas ou bien les plus faibles وكنجمعوهم بطبيعة الحال كتقسم على لو توتال وتضرب فوا 100 باش كتخرج لك داك البورسونتاج. الوغ لا ديسوندونس اللي عندنا هي هادي، عندي بتيت ا عندها جوج، عندي بي سي عندها واحد، دونك هادو هما لي فينوتيب ديال دوبل غوكومبيني اوبسيرفي او بيان دوبل غوكومبيني دو فاسون جينيرال. كيبقى لي الدوبل غوكومبيني اتوندو من كنجيب هاد لي بورسونتاج هادو كنجيبهم من لا ديستونس اونتر لو جين دو ميليو اي سي اكستريميتي، يعني ما بين لو جين دو ميليو وهادوك لي جين اللي كاينين واحد ادروا واحد اغوش. دونك الا جيت نشوف هنا كنلقى لا ديستونس ما بين لو جين دو ميليو اي ا، يعني ما بين سي و ا كاينه 9.8. لا ديستونس ما بين سي و بي كاينه 4.9، تما راه غير غالطين دايرين 4.1، نورمالمون خصها تكون 4.9. هادو هما لي بورسونتاج 9.8 فوا 4.9 كتساوي واحد البورسونتاج. دونك من هنا كنلقى لي دوبل غوكومبيني اتوندو. الوغ كوفيسيون دو كوانسيدونس ايت ايغال زيرو، نمشيو حنا على هاد البورسونتاج اللي خارج هنا، المهم هو ناخدو الفكرة. اما بالنسبة لي ريزولتا غيخرجو مبدلين ولكن ماشي بزاف. L'interférence est égale à 1 moins 0,75 est égale à 0,25. Donc parmi les doubles recombinés attendus, seulement 0,75% ont été réalisés. L'interférence totale. Donc l'interférence ou la coïncidence ديما كيمشيو متعاكسين، ديما كيمشيو بالعكس. إلا كان واحد est égal à 1 الآخر يكون est égal à 0. Alors l'interférence totale, l'apparition d'un crossover empêche totalement l'apparition de l'autre. في هاد الحالة هادي كيكون عندي l'interférence est égale à 1 alors que le coïncidence est égal à 0. علاش؟ لأن هنا الكروسينوفر الأول منع ليا الكروسينوفر الثاني، وفي الحالة هادي غيكونوا عندي dans ce cas le test cross dans seulement 6 phénotypes du fait qu'il n'y a pas دو دوبل غوكومبين. علاش؟ لان ما كاينش دوبل غوكومبيني، داكشي علاش خرجوا ليا سي فينوتيب. وعلاش ما كاينش دوبل غوكومبيني؟ لان الكروسينوفر الاول منع الكروسينوفر الثاني من انه يوقع، دونك ما غاديش يكونوا عندي دو تيب دي غوكومبيني. alors l'interférence nulle, ça veut dire l'interférence est égale à 0. donc le coïncidence ça va être
est égal à 1 حيت هما ديما غاديين بالعوج، واحد كيساوي واحد الآخر غيساوي 0. ألوغ هنا في هاد الحالة l'apparition d'un crossin over n'a aucun effet sur celle de l'autre. دونك هنا ما غاديش يأثر عليه لأن غيخلي الكروسين اوفر الثاني يوقع، وإلا وقع الكروسين اوفر الثاني دون سو كا لو نومبر دو دوبل غوكومبيني ايت ايغال ا سولوي دو دوبل غوكومبيني اوبسيرفي. في الحالة هادي غيوقعو جوج ديال لي كروسين اوفر، دونك في آخر المطاف غادي نلقى الدوبل غوكومبيني وغنلقى 8 ديال لي فينوتيب. كنتمنى هاد لابارتي تكون مفهومة، والسلام عليكم.